السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على شركة اوريفلام. اشنو هي الشركة، فين تأسست، اشنو كتبيع وكيفاش كتخدم، وكل شيء بطريقة بسيطة وبلا تعقيد. عارفة ان بزاف تاع الناس ملي كيسمعوا هاد الشركة ما كيفهموش اشنا هي هاد الشركة وديالهاش. في هاد الفيديو غادي تفهموا الشركة، غتعرفوها ديالهاش بالضبط. اول حاجة، شنو هي اوريفلام؟ اوريفلام هي شركة كتبيع المنتجات ديال العناية بالنفس بحال العطور، الكريمات، الماكياج، منتجات ديال الشعر ومنتجات ديال العناية بالجسم. يعني كاين حوايج ديال العيالات وحوايج ديال الرجال، يعني شركة ما كتنحصرش فقط على النساء. هاد الشركة معروفة عالميا وكتخدم مع الناس مباشرة، ماشي عبر المحلات. فين تأسست اوريفلام؟ اوريفلام تأسست في سنة 1967، يعني عندها أكثر من 50 سنة. البداية ديالها كانت في بلاد السويد، وهي بلاد معروفة بالجودة وبالنظافة والعناية بالطبيعة. الشركة أسسوها جوج ديال الخوت مع واحد الصديق ديالهم، وكانت الفكرة ديالهم هي كيفاش نوصلوا المنتجات اللي تكون زوينة وبجودة مزيانة للناس، ولكن تكون بطريقة سهلة وبلا ما تكون في محلات في كل مدينة. من بعد ومع الوقت كبرات الشركة وولات عالمية، ودابا ولا المقر ديالها موجود في سويسرا، ولكن الجذور ديالها بقات في السويد. دابا فين كاينه اوريفلام؟ اوريفلام دابا كاينه في اكثر من 60 دولة في العالم، كتخدم في اوروبا، في افريقيا، اسيا وامريكا اللاتينية. يعني الشركة ماشي محليه ولكن شركة عالمية، وعندها ملايين ديال الناس اللي كيستعملوا المنتجات ديالها وكيتعاملوا معاها. كيفاش كتخدم اوريفلام؟ الخدمة في اوريفلام ما عندهاش محلات بحال باقي الماركات، هي كتخدم بنظام بسيط. اي واحد يقدر يتسجل معاها، يقدر ياخذ المنتجات بثمن اللي اقل ويعرضهم على الناس اللي كيعرف بحال العائلة، الصحاب، الجيران، او حتى عبر الانترنت. منين كتباع شي منتوج الشخص كيربح فيه واحد النسبة، وكاين اللي كيبقى غير مستعمل، يعني كياخذ غير لراسو، وكاين اللي كيبغي يخدم ويزيد الدخل ديالو، وكل واحد واشنو باغي. يعني شركة كتخدم بها بحرية. شنو هي المنتجات ديال اوريفلام؟ منتجات ديال اوريفلام متنوعة، ومنها كريمات ديال الوجه والعناية بالبشره، ماكياج، عطور كيف قلت لكم عيالات ونساء، منتجات ديال الشعر ومنتجات ديال الجسم، وحتى منتجات للعنايه بالصحة بصفة عامة. الشركة كتقول انها كتحاول تستعمل مكونات مستوحاة من الطبيعة، وكتخدم على الجودة والسلامة ديال المنتجات. شكون اللي كيتعامل مع اوريفلام؟ كاينين الملايين ديال الناس في العالم اللي خدامين مع اوريفلام، كل واحد بطريقته. كاين اللي خدام غير في الوقت الفراغ، كاين اللي دارها مصدر دخل ديالو، وكاين اللي غير كيشري بثمن اقل وكيستعمل المنتجات يعني بشكل شخصي. ما كاين حتى شي اجبار، وكل شيء كيرجع لاختيار الشخص والمجهود ديالو. اوريفلام هي شركة عالمية قديمة تأسست في السويد، ودابا المقر ديالها في سويسرا. كتخدم اكثر من 60 دولة، كتبيع منتجات ديال العناية بالنفس، كتعتمد على الناس باش توصل المنتجات مباشرة للناس بلا محلات وبطريقة سهلة. الى عجبك الفيديو ما تنساش دير لايك، تشارك مع اللي باغي يعرف هاد المعلومات، وإلا عندك شي تساؤل خليه لي في التعاليق وان شاء الله نجاوبك في فيديو اخر. والسلام عليكم.